السلام عليكم. كل عام وانتم بخير بحلول شهر رمضان المبارك. أطفال العالم بيستقبلوا شهر رمضان استقبال جميل، بيستقبلوه بالزينة وبالأضواء الجميلة. بس إحنا في غزة بنستقبل شهر رمضان على أضواء وأصوات القصف. يعني الأطفال اللي في أنحاء العالم بيصحوا على صوت المسحرات وهو بيصحيهم عشان يتسحروا، بس إحنا في غزة بنصحى على أصوات القصف المرعبة والمخيفة. بس عشان أقولكم إنه عادي، مش مشكلة، لأنه إحنا صايمين إلنا 5 أشهر وبناكل يعني إشي بسيط في اليوم، فالصيام مش حيكون صعب علينا لأنه إحنا صايمين من 5 أشهر قبل. الناس اللي برا في أنحاء العالم بيقدروا يروحوا يتجولوا، يروحوا على المساجد يصلوا صلاة التراويح وقيام الليل في شهر رمضان وفي العشر الأواخر من شهر رمضان. بس إحنا في غزة معظم المساجد انقصفت، الوضع مش آمن إنك تضلك تروح على الصلاة وترجع. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل واحد منعنا إن نفرح في شهر رمضان.